أخي الصغير ابن أمي وأبي، شو صار له توا فرد مرة؟ ليه جاب كل هالكره وهالحقد؟ أساساً قسوته هي اللي خلت مرته تهرب منه، وهلأ بنته رح تهرب. أنت ما كان لازم تتدخل، أخوك بتعرفه. ما بعرفه هيك، ما بعرف، قلبه مليان بالحقد بهالطريقة.